يا مصطفى. اهلين وسهلين حسيب بيك. يعطيك العافية. الله يعافي قلبك يا سيدي. شو اخبارك؟ شلون شغل معك؟ الحمد لله ماشي الحال كثير كثير. ويا ترى سألت لي عن الجاردينيا إذا بتعيش بجنينتنا ولا ما بتعيش؟ يا سيدي سألت لكم، هي بدها حرارة عالية وعندنا بجنينة هون ما بتعيش. ايوه. اصبح الله يرضى عليك، جيب لنا كم تنكة فل، فل ابيض، الوالدة الله يطول عمرها بتحب الفل كثير. على عيني وراسي يا سيدي. واذا ما بصير سئلي جيب لي كم عرق زنبق من هذه اللي له ريحة بلدي، ما بدي اياها للمنظر بس. امرك سيدي. خذ لك، هي لك وهي لابو رامز. الله يطول بعمرك يا سيدي، فضلكم سابق يا سيدي. تسلم تسلم، تعال لك شو ساوي بجنينة، تعال. شرف سيدي شرف. يقبر قلبي على هالطبع اللي عنده، ما بيهنا له عيش إذا ما ساير الشغيلة كل يوم وحكى معهم وسايرهم وسأل عن أحوالهم. مزبوط مرت عمي، بس بيني وبينك عم يدللهم كثير، بخاف بعدين ينجلقوا. اي لا لا ما بينجلقوا ولا شيء، كلياتهم اوادم وبيحلفوا بحياته قسم، بيحبوه من جوات قلبهم. ما اختلفنا، بس عم يفطر معهم كل يوم جمعة، ولا مو بس هيك، هداك اليوم فات على غرفة الناطور وعمل تتبيلة الفول بإيده وقعد على الأرض مع الجناينية والطباخين وصار ياكل فول والزيت يشر من كواعه. يسلم لقلبي على هالطبع الهني اللي إله، طالع لأبوه الله يرحمه، هداك هيك كان مثله فرد شكل. صحيح التواضع حلو، ما حدا بيقول العكس، إيه بس مو لهالدرجة. بعدين لا تنسي إنه حسيب قاضي الأمور الخطيرة ومركزه ثقيل. دخيلك أنت ومركزه، شو يعني؟ رح ينهز مركزه إذا جبر بخاطر هالفقرة؟ يعطيكم العافية. الله يعافيك. مرحبا أمي. أهلين تقبرنا، الله يرضى عليك. شلونك لميس؟ الحمد لله ماشي الحال، تأخرت شوي ما هيك؟ صحيح، بس تأخري اليوم له سبب مهم جدا. شو بده يكون يعني؟ أكيد شي محامي من هالمحامين كانت مرافعته طويلة شوي. لا والله يا لميس، ما حزرتي هالمرة منوب. هو يعني أنا شايفتك مبسوط شوي ومشقرق، بقى شو القصة؟ يا ستي بالمختصر المفيد، اليوم عفوني من منصبي. شو؟ شو عم تقول أنت؟ سرحوك من شغلك؟ يعني رح تترك الوظيفة لك أمي؟ إيه والله يا أمي هذا اللي صار، وقبل ما يخلص الدوام بشوي تبلغت. اضرب عليك يا حسيب، بس شو السبب لك أمي؟ يعني هيك من باب للطاقة سرحوك؟ يعني لاطين عليك شي شغلة لا سمح الله؟ لا ما لهم لاطين شيء، بس القيادة هيك ارتقت. والله يا حسيب هي مو خبرية بنوم، عن جد انقهرت. وشو بدك تعمل لك أمي؟ بدك تضلك قاعد بالبيت؟ لا طبعا بدي اروح على الشغل. أنو شغل هاد؟ ما قلت سرحوك؟ صحيح سرحوني من منصب قاضي الأمور الخطيرة، بس بالمقابل رفعوني وعينوني بمنصب قاضي التحقيقات الأول. عن جد عم تحكي؟ ايه والله، وبكره رح داوم بمكتبي الجديد. ايه ها هيك، ألف مبروك يا أمي، ألف مبروك يا عيوني، والله لو بعرف زلغت لكن زلغطت. الله يخلي لنا اياكي، كله برضاكي يا أمي. كبر قلبي. بس بتعرف إني عتبانة عليك يا حسيب؟ لا ليش بقى؟ ما عاش العتب. يعني ليش ما قلت لي إنه بدك تترفع؟ ضروري تترك لي إياها مفاجأة؟ صدقيني يا لميس أنا نفسي ما كنت عرفان. معقول؟ مثل ما عم قلك. يعني ما أخذ رأيك قبل ما يرفعوك؟ هلا إذا واحد بدهم يعزوه ويعلوا مراتبه ضروري ياخذوا رأيه؟ وعلى فرض أخذوا رأيه رح يرفض يعني؟ طيب شو مهمة قاضي التحقيقات الأول؟ يعني شو طبيعة القضايا اللي بحقق فيها؟ هو مهمة قاضي التحقيقات الأول التحقيق مع المسؤولين الكبار ومحاسبة المرتكبين والمقصرين يلي بتحولهم القيادة لعندي. دخلك؟ طيب شو صلاحياتك بالنسبة للأحكام؟ صلاحياتي بحددها القانون. والله بعرف، بس قصدي يعني فيك تحكم مؤبد إذا اقتضى الحال؟ لا مو أنا اللي بحكم، أنا بقترح الحكم بالإعدام أو المؤبد إذا دعت الضرورة. لا يا أمي لا، ورضاي عليك لا تقترح أي حكم بالإعدام لأي شخص كان، وخليك رحيم بعباد الله سبحانه وتعالى، وحاول إنك تقترح العقوبة الأخف لك أمي، لأنه مثل ما بيقولوا مثل ما العدل مطلوب الرحمة كمان مطلوبة. أنا ولك ابني ست مريضة وما بتعرف إمتى ربنا سبحانه وتعالى بياخد أمانته، بقى خليني مسرورة منك سواء بحياتي أو بمماتي. الله يطول عمرك يا أمي، بس مو أنا حسيب. اسمع مني ولا تزعلني، الله يحن عليك. وإذا بدك ياني ضل رضيانة عليك دنيا وآخرة، لا تخلي ضرر الناس يتحقق عن طريقك، وخاصة الإعدام، لأنه هالروح لك أمي اللي الله وهبنا إياها، هو وحده اللي بيسلبنا إياها وبيحرمنا منها. بس يا أمي. خلص حسيب، الله يرضى عليك، ما عاد بدي نقاشات بهالموضوع. يلا لك أمي، قوموا على الغداء أحسن ما يبرد. يلا. صباح الخير جمانة. صباح الخير أستاذ. كيفك اليوم؟ الحمد لله أستاذ، ماشي الحال. بعتي الفاكس على مجلس الوزراء اللي قلت لك عليه؟ نعم أستاذ. شبك اليوم وشك أصفر ومرتبكة، مريضة شيء؟ لا لا أبدا أستاذ، ما بني شيء. أصبح الحقيني على المكتب واعملي لي قهوة وهاتي لي معك البريد لحتى وقعه. عفوا أستاذ. نعم. أستاذ في عندك زوار جوا بالمكتب. زوار؟ بس أنا ما عندي مواعيد صباحية. صحيح، بس هدول فاتوا غصب عني وما قدرت أمنعهم. طيب ماشي الحال، يعطيك العافية. صباح الخير. صباح الخيرات. شو ما تعرفنا على الشباب؟ أستاذ طاهر، مطلوب القبض عليك وإحضارك للتحقيق. شو السبب؟ ممكن أعرف شو السبب؟ نحن ما علينا للتنفيذ، تفضل معنا لو سمحت. طيب خبر الأهل بس. عفوا، غير مسموح بهالشيء، خذوه شباب. جمانة. خير أستاذ، في شيء؟ بس بس بس، خذوه يلا. الو، اهلين حسيب، طمني شو اخبار مرت عمي؟ ان شاء الله طلعت من العناية المشددة. شو هالحكي؟ يا لطيف، توفيت؟ لا حول ولا قوة الا بالله. طول بالك حبيبي، طول طول بالك، يلا انا هلا بجي فورا، مع السلامة. لا حول ولا قوة الا بالله. الاسم الكامل؟ طاهر الشريف زند الحق سيدي. اسم الام؟ زهيرة الزعفراني. السكن؟ غرب المالكي، شارع هارون الرشيد. العمر؟ 47 سنة سيدي. ايه يا طاهر، انت متهم بالتقصير والتسيب والاستهتار بمصالح الناس ومتطلبات الجماهير والتفريط بالثقة التي منحتك إياها القيادة، مما يجعلك غير كفء لتسلم المنصب الذي أنت فيه كرئيس مجمع للبلديات. وخلال تسلمك لهذا المنصب وردت إلينا عشرات المظالم والشكاوى، ورفعت عليك عشرات القضايا والدعاوى، كلها تؤكد على أنك مسؤول فاشل وإداري منحوس لا هم له إلا أن يقبض رواتبه وتعويضاته وحوافزه وأذون سفره ومهماته، ضاربا عرض الحائط بآمال الناس، صاما أذنيك عن همساتهم، صرخاتهم، شكواهم، نجواهم، شجونهم، شؤونهم. فهل تظن يا طاهر أن منصبك هذا تشريف لشخصك أم أنه وسيلة لخدمة المواطنين؟ وهل غاب عن ذهنك أنك في منصبك هذا مهما علا عبارة عن خادم متواضع لمصالح الوطن والمواطنين؟ بابك دائما مغلق في وجوه المراجعين كما يتضح لي من التحقيقات وأقوال الشهود والوقائع. الضوء الأحمر فوق مكتبك منار باستمرار، وأنت تعقد الاجتماع تلو الاجتماع. فما فائدة هذه الاجتماعات إن لم تكن مسخرة لخدمة الناس؟ بالإضافة لذلك، لم يرك أحد على وجه الإطلاق تقوم بزيارة واحدة لبلدية واحدة من بلدياتك، وهي كثيرة. لم يرك أحد مطلقا في جولة ميدانية تحتك فيها بالناس وتستمع لمطالبهم. ثم إنك تلتمس الراحة في مكتبك، تلتذ بدفء الشوفاج شتاء وتنعم ببرودة ال condition الناعم صيفا. أما معاونوك فبليدو الحس والإحساس، والسكرتيرات مائعات غنيجات مدللات، والكل يقوم بما توصيهم به من صرف الناس عن بابك بغلظة وفظاظة ومماطلتهم في أمورهم مماطلة سقيمة. وإنك كما وردنا هنا جعلت مكتبك في الطابق الأول فسيحا مريحا مؤثثا بأفخر أنواع الأخشاب والموبيليا، مضاء بأجود أصناف السبوتات، مزينا باللوحات الزيتية والنباتات النضرة. أما المكاتب التي لها صلة مباشرة بمصالح المواطنين والمراجعين فقد جعلتها في الطابق الثامن، حرصا منك على إغاظة المواطنين وملء قلوبهم بالحقد على مسؤولي الدولة، غير عابئ باعتراضاتهم، غير مكترث بمريضهم أو كبيرهم أو عاجزهم. بالإضافة لهذا فقد أصدرت أمرك بإقفال الأسانسيرات وتعليق لوحة معطل على كل أسانسير، والأدهى من ذلك أن موظفينك أنفسهم يعانون من الحر اللاهب في مكاتبهم، ولا condition هناك ولا ما يحزنون. فعلام هذا؟ وهل أنت ابن الأكرمين العليين والمراجعون أولاد المنبوذين والمجذومين والجربانين يا طاهر؟ على كل حال، ما هذه إلا مقدمة لم تترك لي فيها مجالا لأمدحك، وكان لزاما علي أن أذمك وأقدحك. أما المجريات والوقائع المحسوسة فهي كالتالي: يقول الشاكون والمشتكون: ملأت شوارعنا الحفر وانعطبت سياراتنا، وإذا ما أنزل الله المطر طافت سياقاتنا. ثم إن الريجارات مكشوفة متوضعة في منتصف الشوارع، والمطبات غير المدروسة تفاجئ السائقين. الأرصفة عالية، أعمدة الكهرباء مطفأة، النيونات محروقة، خطط تعريض الطرقات ارتجالية، يعني طريق المصايف ما بيحلى لكم تعرضوه وتحفروه وتنكتوه إلا بأول الصيف عند قدوم السياح. والألعن من هالشي كله، أنت تارك شوارع البلد بدون تزفيت يا أخي. إيه عليم الله صارت شوارع مدينتنا مثل الضيع بأيام الأربعينات والخمسينات، ويمكن كانت وقتها أحسن. وبصراحة ما عم تفرق معك لا شارع رئيسي ولا فرعي ولا أوتوستراد ولا محلق ولا معلق، كله محفر شر تحفير. فليش ما عم تزفت الطرقات يا طاهر؟ ليش هيك عم تعمل؟ حتى انه في وزير مهم شوي طلب منك تزفت له شارع بيت حماه ما رديت عليه، فليش هيك عم تعمل؟ جاوب يا طاهر. سيد المحقق، أنا قدام بلاغتكم وفصاحتكم ما بطلع نقطة ببحركم، بس يلي بدي أقوله يا سيدي هو التالي: بجوز كون أنا مخطئ من حيث التعالي على البشر وسلوكي الوظيفي الشاذ، وأنا بعتذر عن اللي بدر مني، وبعتبر سيدي مقدمتكم الكريمة فركة لأدني، وإن شاء الله إن شاء الله إذا طلعت براءة ما بكون إلا عند حسن ظنكم، ورح أتجنب كل الارتكابات يلي وردت بمقدمتكم. أما فيما يتعلق بالوقائع يلي بتمس طبيعة عملي سيدي، فأنا لما اختاروني حتى أستلم منصب رئيس مجمع البلديات كان شرطي الوحيد عليهم يا سيدي إنه يعطوني صلاحية غير محدودة وميزانية مفتوحة ودعم سلطوي ومعنوي حتى أقدر أخدم هالبلد. وللصدق والصراحة يا سيدي، الجماعة جاوبوني بالإيجاب وأكدوا لي إنه طلباتي كلها رح تتأمن، ووعدوني بالتلبية الفورية والخير العميم. بس اللي صار يا سيدي إني بعد ما استلمت البلديات طالبت ببعض التجهيزات والمعدات والآليات، وصرت ابعت للمسؤولين اللي هن أكبر مني الكتاب ورا الكتاب والفاكس ورا الفاكس، لدرجة صرت اتوسل إلهم توسل. بس للأسف ما كان حدا يرد علي وما كان يوصلني جواب. وبالمقابل سيدي صاروا المواطنين يلحوا بطلباتهم ويحاصروني، والحق معهم سيدي، ها، لأنه صاحب الحاجة أرعن، وأنا احترت كيف بدي أخدم هالبلد. بتصدقوا يا سيدي إنه بكل بلدياتنا ما في غير 3 كتربيلر وفراستين زفت، والباقي كله معطل وما عم يسمحوا لنا بالسيارات سيدي، السيارات قطع الغيار يعني. قسما بالله يا سيدي وما لكم علي يمين تحلفوني، لما بشوف الطرقات محفرة عم يحترق قلبي من جوا، وعم حس بغصة بحلقي ولاعب بمعدتي من منظر طرقاتنا قدام الأجانب. بتعرفوا سيدي إنه ما في خطاط الطريق، وإنه نص الناس اللي عم بتموت على طريق السفر بسبب عدم وجود الخطوط الفوسفورية يلي بتدل على الطريق بالليل. بتصدق هالشي سيدي ولا ما بتصدق؟ سنة. بقى خدوني بحلمكم وعطفكم وعدالتكم يا سيدي، ولا تحكموا علي حكم ظالم، لأنه أنا بالنهاية مجرد مسؤول فافوش، فبترجاكم يا سيدي لا تلبسوني الطربوش. يعطيك العافية، ماشي الحال. حسيب، الله يحن عليك، لا تخلي ضرر الناس يتحقق عن طريقك. رح ابعث للمحكمة اقتراحي ببراءتك وإخلاء طرفك من المسؤولية، وذلك تقديرا للظروف المحيطة بك ولحسن نواياك. الله معك. شكرا سيدي. صدقيني يا رباب، أنا بعمري ما تدخلت بشغل جوزي حسيب، يعني ما صدفت ولا مرة. والله ما بعرف شو بدي لك يا لميس، بس انتي بتعرفي هالشغلة مو سهلة بنوب، فيها قطع رقبة وسجن وبهدلة. ليش امتى محاكمة جوزك؟ بعد ما يتحقق معه. بقى بترجاكي يا لميس، إذا إلي عندك خاطر تحكي لي مع حسيب بك مشان يلتمسوا بالتحقيق. مو قصة إنه يلتمسوا بالتحقيق، القصة إنه حسيب ما بيرضى ولا بشكل حدا يحاكيه بموضوع حساس مثل هذا. بعدين لا تنسي إنه حسيب حلف يمين بالنزاهة قدام الجهات العليا. طيب أنا شو بدي ساوي؟ قولي لي، انصحيني، يعني جوزي وأبو أولادي معقولة أتركه مرمي بالسجن وأنا قاعدة بين أربع حيطان؟ وشو تهمة جوزك؟ جوزي منيف مثل ما بتعرفي، مدير السيولة والنقد العام، وتاهمينه بالاختلاس. عفوا رباب، أنا ما بقدر أفتح معه هيك موضوع بنوب، أعوذ بالله شو أفتح معه هيك موضوع؟ إيه والله جوزي بيطلقني وبيحسب الله ما خلقني. تشربي قهوة؟ لا ما بدي أشرب قهوة، اشربيها لحالك. الاسم الكامل؟ منيف بن سهيل نط الحيط. أمك؟ سلمى بن صالح مزربان. سكن؟ شارع أبو رماني، جادة السفارة. العمر؟ 54 سنة. يا منيف، أنت متهم بالاختلاس وسوء الائتمان وفق الواقعة التالية. منيف نط الحيط، مدير السيولة والنقد العام، اختلس من المال العام الموجود في مصرف الدولة مبلغا وقدره 25 مليون ليرة. فما هو تعليقك وأنت الأمين المؤتمن على المصرف الرئيسي للبلد الذي هو يعتبر بيت مال المواطنين والرعاية؟ وكيف تسول لك نفسك الأمارة بالسوء أن تطال نقودا هي في المحصلة نقود الشعب؟ ما بتخاف الله أنت بعملتك هي؟ جاوبني لشوف. سيدي، بليلة ما فيها ضوء قمر، غمضت عين فتحت عين، لقيت حالي مدير السيولة والنقد العام بالبلد، والأموال اللي تحت أمري كتيرة تعادل الملايين والمليارات. بصراحة أنا لما تعينت كنت فقير عدمان، كان علي دين لبيت حماي 40,000 ليرة. فلما شفت النعيم اللي حوالي ضعفت نفسي وشطت ريالتي، خاصة إني كنت شوف الناس يلي ما بتشتريها بقشرة بصلة عم تسحب الملايين بالشناتي وعم تحملها بالزوزوكي. فشفقت على حالي وقلت يا ولد، انت المتعلم المثقف الدارس تبع الراتب اللي عم تعطيك اياه الدولة، والجاهل المزري يقش بالملايين. صعبت علي نفسي كتير، صرت مد ايدي للخزينة واسحب منها. والنكتة اني كنت اقول يا ريت يغيروني قبل ما جن وعمل لي شي عملة، بس ما في حدا لحدا وما كانوا يغيروني. كنت اقول يا ريت يعملوا حملات تفتيش ويدقوا حتى خاف واحسب حساب، بس ما كان حدا يدقق ولا يفتش، وكأنهم ناطريني حتى اوع، لأنه المسؤولين أذكياء يا سيدي، وغالبا هيك بيعملوا، بيمدوا لضعفاء النفوس اللي مثلي وبيخلوهم يسرقوا ويعملوا حالهم مو دريانين، هيك لحتى يكشفوهم بالجرم الأكبر. المهم شو بدي ساوي؟ ما لقيت حالي إلا وأنا عم بنسى للوسواس الخناس وعم بسرق وحط مصاري دولة، وأنا عم بقول لحالي ما في حدا أحسن من حدا، الكل عم بيسرق وما حدا عم ينكشف، وكل هالشي حتى أمن لقمة لعيالي واسترهم بعد ما ماتي حتى يترحموا علي. بس هلا يا سيدي أنا جمعت المبلغ كله يلي اختلسته ورجعته كامل غير منقوص لخزينة الدولة على دوز بارة. أتوسل إليك ترحمني وترحم ضعفي لأني تعلمت من كيسي وعرفت إنه المال الحرام بيروح مثل ما بيجي، وأستغفر الله رب العالمين. اسمعنا أقوالك يا منيف. اقتراح الحكم. حسيب، الله يحن عليك، لا تخلي ضرر الناس يتحقق عن طريقك. نظرا للظروف المخففة ولاستعادة المال المسروق وعدم السوابق ونبل الغاية المختلس من أجلها، راح اقترح لك الحكم بالبراءة والإعفاء من المنصب. انتهى. شكرا يا سيدي، الله يكتر من أمثالكم يا سيدي. شكرا يا سيدي، شكرا. يعني اقترحت له البراءة لمنيف؟ ايه والله يا لميس، لأنه طلع بريء الزلمة. يا عيني عليك يا حسيب، هلأ بقدر حمل رباب منية إلى أول ما لآخر. شلون يعني؟ يعني رح قلها إني حكيت معك حتى تساعد جوزها وتبريه، وهي الحمد لله مشي الحال. لا لا اوعك، شو هاد؟ أنا ما اقترحت البراءة للزلمة مشان تنسري أنت وياها. لكان شو؟ خلص لميس خلص، هيك كانت قناعتي. رحمة الله عليك يا أمي. يلا أنا فايت نام، عندي شغل كتير بكرة. تصبحي على خير. وأنت من أهله. الاسم الكامل؟ ساطع بدر نجمي. العمل؟ مستشار تعيينات الأول. قديش صار لك بمنصبك أنت؟ 20 سنة سيدي. شوف يا ساطع، أنت أحد المسؤولين الكبار بالوطن العربي عن تعيين المدراء العامين والموظفين الكبار بالدولة، سواء بالمؤسسات العامة أو الوزارات الرسمية، وبالتالي ترشيح الأسماء لاعتمادها وتسليمها فعاليات مختلفة في الوطن العربي. مزبوط ولا لا؟ نعم سيدي مزبوط. ولحسن حظك أنت شخصيا ما عليك ممسك واحد، لا من حيث الأمانة ولا من حيث الاستقامة ولا من حيث السلوك الوظيفي، وبالتالي ما عندك مخالفة واحدة بإضبارتك، وأرشيفك ناصع أبيض لا تشوبه شائبة، وتاريخك المهني نظيف وصيتك عطر، والرضا عنك بالأوساط العربية جميعا محقق. لكان ليش موقفيني سيدي؟ يا ساطع أنا شخصيا عندي شك فيك، شك قاتل، شك دابحني دبح، وصلاحياتي كقاضي التحقيقات الأول بتخولني إني وقفك ولو لمجرد شك. عفوا سيدي، الشك بإيش؟ افهام علي واستوعبني منيح، الله يرضى عليك، ولا تخلينا نتعب مع بعضنا، بيكون أفضل. العفو سيدي، بس أنا ما فهمت عليك، ليش؟ أنا ملاحظ من زمان، يعني من وقت ما استلمت منصبك من 20 سنة كمستشار للتعيينات الأول بالوطن العربي، ملاحظ أنه كل المؤسسات المختلفة على تنوع مهامها ويلي أنت عينت مدراءها العامين خسرانة وعدمانة وكل ما لها لورا، مما جعل وضعنا الاقتصادي والثقافي والحضاري والسياسي والإعلامي يتردى ويتراجع ويدب الفساد بالبلد. إيه بس أنا يا سيدي. لا تقاطع يا ساطع. أمرك سيدي. شوف، أنت صار لك 20 سنة عم تعين هالناس بمرافق الدولة، مزبوط ولا لا؟ مزبوط سيدي. بقى إيدي على راسك، جاوبني على سؤال واحد بس وعليك الأمان والاطمئنان، وبحلف لك بالله عز وجل وبالمصحف الشريف وبكل ما هو مقدس إني رح أطلق سراحك فورا دون مساءلة، وما رح يطلع هالكلام يلي رح تقلي إياه برات المكتب. منيح هيك؟ شو هو السؤال؟ بتجاوبني بشفافية؟ بجاوبك ما دامك وعدت انك تخلي طرفي من المسؤولية، بس يا ريت تأمر بإخلاء المكتب لو سمحت. ولك يخرب بيت قلبك، المكتب ما في حدا. ولو يا سيدي في العنصر. ايه ساطع، جاوبني لشوف ليش الفساد عم يدب بمفاصل الدول العربية؟ يا سيدي الفساد صار ظاهرة عالمية، مو بس عنا، يعني خذ مثلا امريكا. لا اخي جاوبني على سؤالي وصلى الله بارك، شو بدنا بغيرنا؟ أنا حاسس إنه إلك دور مهم وكبير بوصول أوطاننا لهذا الوضع الطارئ ووقوفها على شفير الهاوية، فشو هو دورك بالضبط؟ يا سيدي ببساطة أنا عم أعين الرجل غير المناسب بالمكان المناسب، هي هي كل القصة. ها ها، هلأ طمنت لي قلبي ووصلني حقي ولقيت جواب سؤالي. وعلى ما أعتقد القانون ما بنص على فرض عقوبة لواقعة مماثلة، ولهالسبب رح أأمر بإطلاق سراحك فوراً وبالبراءة قطعاً. الله لا يعطيك عافية يا حسيب على هالحكم، ولك هذا الشخص هو اللي لازم تقترح له الإعدام يا عديم الفهم. يمكن زعلت مني أمي مو هيك؟ سبتني لأنه إيه مالها بالعادة.